عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم اللحظات القرآنية، وهذه الحلقة رقم 764. ولا زلنا في كتاب الحج، ولا زلنا أيضا هذه الحلقة الأخيرة بالموضوع الملكية أساس التحريف الشيطاني في الحج. دي هي الحلقة الثالثة والأخيرة. احنا هنناقش نقطة مهمة جدا، حكاية الملكية. أنت حين تكون محرما حقيقة الأمر تكون مملوكا لله جل وعلا. أنت تختار بنفسك أن تكون مملوكا لربك، بحيث أن في أوامر جديدة ونواهي جديدة، ولابد يكون القلب نظيف. ده الإحرام في بيت الحرام، في المكان المكان الحرام، الحرم المكاني، في الزمن الحرام، الأشهر الحرم، ولابد أن يكون أنت بقى قلبك مملوكا لله جل وعلا، وأن يكون هذا باختيارك. كما قلنا من سابقا، زي الإلكترون اللي هو يدور حول نواة الذرة، بس الإلكترون ربنا خلقه كده، جبله على هذا، يا مخلوق نعمل كده. ما مش هيجي وقت يقول لك لا أنا مش عايز، لا هو. لكن أنت حين تكون محرما أنت باختيارك تكون مملوكا لرب العزة جل وعلا. طبعا احنا هنذكر بأن هناك حتميات هي مفروضة علينا لا مهرب منها، اللي هي حتمية الميلاد، حتمية الوفاة، حتمية الرزق، حتمية المصائب. هذه أمور حتمية أو قدرية لا يمكن الهرب منها، ولا تحاسب عليها يوم القيامة. ربنا مش هقولك انت جيت ابيض ليه او اسود ليه او طويل ليه او قصير ليه او فقير ليه او كذا او كذا، لكن ما عدا ذلك بقى انت تحاسب عليه، اللي هو ما تفعله من خير او شر، ما يكون في قلبك من كفر او ايمان، انت محاسب خارج الحتميات. فحين وانت حر فيها، فحين تختار بإرادتك الحرة ألا تريد الشر وأنت محرم، فهذا معناه أنك تشعر أنك مملوك لله جل وعلا. حين تطوف بالبيت 7 وما تسألش ليه، ليست لك حرية أن تسأل لماذا، أنت مع ذلك أنت مملوك لله جل وعلا. حين تأتيك الأوامر أن تقدم الهدي، وتأتيك النواهي ألا تقتل الصيد، برضو ما تقولش ليه، ده معناه أن أنت مملوك لله جل وعلا. ده بقى معنى أن تدخل بيت الله جل وعلا محرما. ده بقى قمة العبودية لله جل وعلا. قمة العبودية أن تشعر أنك مملوك لله، وأن يكون هذا بدافع منك، وأن تشعر بالعزة لأن مالكك هو الله جل وعلا. العكس بقى، لما يجي قوم من الأقوام ويقول لك ده حتى البيت ده ده بتاعنا، لا يقولون هذا بلسانهم، وإنما بأفعالهم، كما كانت قريش تصد عن المسجد الحرام. فهنا بقى هم الذين بأفعالهم ينازعون الله جل وعلا ملكيته لبيته الحرام. احنا هنذكر بقوله سبحانه وتعالى ان الذين كفروا وصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يرد فيه بالحاد من ظلم نذقه من عذاب أليم. الله سبحانه وتعالى قال عن قريش:
وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون. الآية 34 من سورة الأنفال. يعني نتوقف مع هذه الآية. أولا كلمة ولاية الله جل وعلا، هي الولاية نوعين: إما أن توالي الله جل وعلا وتموت مواليا له جل وعلا، يعني لأنه لا خوف على الذين آمنوا وكانوا يتقون، وإما أن تكون مواليا للشيطان وتظل على هذا حين أن تموت مواليا للشيطان. الآية دي فيها شيء جديد، اللي هو ربنا سبحانه يقول لك وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه، يعني ما كانوا أولياء للبيت الحرام. ربنا قال إن أولياؤه إلا المتقون. إذا موالاة البيت الحرام هي موالاة مالك البيت الحرام هو رب العزة جل وعلا. بالتالي الذي يزاحم الله جل وعلا في ملكيته لبيته الحرام يكون مواليا للشيطان. وده اللي ربنا قال الذين منوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الشيطان فقاتلوا أولياء استغفر الله العظيم والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. الآية 67 الآية 76 من سورة النساء. نتذكر أن قريش لم تكتفي فقط بصد يعني المؤمنين عن الحج وصد النبي عن الحج والمؤمنين، وإنما تابعت المؤمنين بالحروب كما جاء في الآية 217 والذين قاتلوكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا. وفي أولها يعني يسألونك عن الشهر الحرام قتالا فيه كل قتال فيه كبير. هم تابعوا النبي والمؤمنين في المدينة بالهجوم، وقبل ذلك يعني قالوا النبي إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا. يعني لو سمعنا عارفين هدى، لكن يعني لو سمعنا الكلام بتاعك وبقينا كده الناس هتاكلنا، الناس اللي بره. فربنا رد عليهم وقال أو لم نمكن لهم حرما آمنا وجبالية ثمرات وكل شيء رزقا من لدن. يبقى هم وقفوا ضد الإسلام في مكة وأرغموا النبي والمؤمنين على الهجرة، أخرجوه، وبعدين تابعوا المؤمنين بالهجوم إلى أن سبحانه وتعالى أذن الله جل وعلا لهم بالقتال. كان المؤمنين في وقت من الأوقات ممنوعين من الرد الدفاعي، لكن إذا يعني نزل أذن الذين يقاتلون أن يقع عليهم القتال بأنهم ظلموا وأن الله على نصرهم لقدير. المهم أن قريش بملكيتها للبيت الحرام استخدمته في أغراضها ووقفت ضد الإسلام، لأن تصورت أن الإسلام يعني سيجعلهم يفقدون سلطانهم على البيت الحرام. وطبعا ده صح، لأن يعني البيت الحرام ملك لله ليس ملكا لقريش. فوصلت إلى قاع الحضيض قريش. وبعدين طبعا النظام الذي يسيطر الآن على يعني مكة والبيت الحرام يقع في نفس الحضيض. نحن نذكر يعني نذكر بما جاء في كتاب الله ونحتكم إليه، ونرجو من المسلمين جميعا أو المحمديين أن يعرضوا عقائدهم وأعمالهم على كتاب الله. نحن لا نفرض رأيا وإنما نعرض الرأي، ونرجو يعني أن يكون جهادنا السلمي خالصا لوجهه جل وعلا، لا نبتغي أجرا، نرجو أن نخرج من هذه الدنيا وقد زحزحنا من النار وأصبح لنا حق دخول الجنة. أهلا وسهلا بكم أحبتي برنامجكم عزيز القرآن، وفي قناة أهل القرآن وفي مواقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.